اتمنى اني افتتح كاس الخليج. مو ليش بيها اني؟ لا والله اذا بيها شي قولوا لي. انا اتمنى افتتح كاس الخليج. ليش يعني جاي يسوون دعوه لبعض النجوم، وهواي نجوم جاي يسوون لهم دعوات جاي يرفضون. ليش العراق ايش بيه؟ بزز العراق. اني خلونا افتتح كاس الخليج، ايش بيه ابزز؟ لو ما تكيفوا للخير. اتمنى من الاتحاد، الاخوة القائمين على كاس الخليج، خلونا افتتح كاس الخليج. نتمنى هاشتاج من جميع الاخوة، ها يسوون هاشتاج نطالب سعدون الساعدي يفتتح كاس الخليج. ما بيها شيء ترى، هي اغني لي ربع ساعة نص ساعة، صمون 10,000 وهلا بالخليج. بيها شيء؟ لا والله اذا بيها شيء قولوا لي، يعني ما بيها شيء ترى. اذا اني افتتح كاس الخليج، يعني ليش هسه هواي نجوم سووا لهم دعوه ورفضوا.